الإسكندرية. في حب الإسكندرية الجميلة وإلى كل ما هو جميل وأصيل. اسكندرية تاني، اسكندرية تاني، من العشق ياني، والرمل الزعفراني، عالشط الكهرباني. اسكندرية تاني مع أماني أبو السعود. أهلا بكل مستمعينا وحلقة جديدة نسترجع فيها ذكرياتنا مع عمل درامي دارت أحداثه على أرض اسكندرية، نتعرف من خلاله على معالم مدينتنا الجميلة، شوارعها، مبانيها، وطبعا شواطئها الساحرة اللي جذبت خيال المؤلفين وكاميرات المخرجين من بدايات السينما في مصر، وكمان في المسلسلات الإذاعية والتلفزيونية. أهلا بكم واسكندرية تاني. الفيلم اللي معانا النهاردة ملاكي اسكندرية. الفيلم صدر عام 2005. القصة لمحمد حفظي والإخراج لساندرا نشأت، أما الموسيقى التصويرية فللمبدع ياسر عبد الرحمن. بيبدأ الفيلم بجريمة قتل رجل أعمال وبتتهم زوجته بقتله. الزوجة بتوكل محامي كبير للدفاع عنها لكنه بيتخلى عنها، وبتلجأ لمحامي تاني كان بيعمل في مكتب المحامي الكبير. بيبدأ المحامي الشاب في البحث عن القاتل الحقيقي، وبينجح بالفعل في إثبات براءة موكلته وبيتجوزها. بعد سنوات من الزواج وإنجاب طفلة، بيكتشف المحامي أن زوجته كانت ضمن 3 قاموا بالتخطيط لارتكاب جريمة قتل رجل الأعمال. ومش كده وبس، لا كمان خدعوه عشان يدافع عنه. أولا سعاد عطية الشغالة غابت عن العمل بدون إذن، يعني حمدي محمد السيد مش هو اللي ادى الشغالة أجازة. ثانيا مراد قاسم هو صديق حمدي اكيد جاي. هيجي امتى بس؟ انت مش شايف القاضي هيموت منطقه الحكم. 13 دقيقة زي ما شفنا في سجل المكالمات. اتكلموا 12 دقيقة بالظبط. والعلم سعادتك ساعتها كان بيشرب قهوة على الريحة. يا دكتور شوقي مش هيلحق، مفيش حاجة جديدة تضيفها يبقى الهي المرافعة. لا هو في طبعا سعادتك. ها هو يا حضرات دليل براءة موكلي. مين اللي مش عارف يعمل ايه؟ اخدت ليه؟ اعمل ايه؟ عمل مستقطع في شارع العقاري. ده كان ناقص يضربني. اتفضل يا فندم. هي حصلت يا شوقي اعرف راجل بيشرب القهوة على الريحة ولا زيادة؟ ده لو اتأخر أكتر من كده أنا كنت قريت لك الفنجان. حكمت المحكمة حضوريا ببراءة المتهم حمدي السيد. يا واد بدر الجامدة دي تفصيل ولا جاهز ولا ايه النظام؟ اعمل ايجار. الله، طب ما كده نأجر يعني. مبروك يا دهوم، الف مبروك حبيبي. انا كنت عارف انك تلحق تجيبها طبعا. طيب واخلاق عاليه انت هتقول لي عليه يا دكتور شوقي. يا دكتور تعالى، انت زعلت ولا ايه؟ ما تسخنش. سلام يا ريس. كده ملهاش حل، عدى عليا في المكتب. سلام. دكتور كنت عايزك في موضوع. امسك يا دكتور. ايه دول؟ دول ال 5000 جنيه اللي حضرتك اديتهم لي. ايه ده؟ انت جبت المستند من غير ما تدفع؟ ما انا عرفت انه كان بيلعب قمار وهددته انك هتفضحه. لا يا دكتور، هددته ايه؟ دي مش اخلاقي. امال عملت ايه؟ لعبت عليهم، هعمل ايه يعني؟ يبقوا حرام عليك. والله كتير، والله كتير يا دكتور. دكتور شوقي، في واحدة عايزة تقابل حضرتك بس مش واخدة ميعاد، شكلها غريب جدا، لابسة إشارب ونضارة. بس فين؟ أهي واقفة بره. فين دي؟ مفيش حد بره. يا فاطمة، ما قالتلكيش اسمها ايه؟ سحر عبد المجيد، مرات المرحوم حسين نصحي. الباقي في حياتك. اتفضلي. حضرتك عندك فكرة عن الموضوع؟ طبعا قريت عنه. بس اكيد حضرتك لسه ما تعرفش ان ولاد المرحوم اتهموني ان انا اللي قتلت. ازاي؟ انا حسب ما قريت انها كانت حادثه سرقه ادت لقتل والقاتل مجهول. هي فعلا في الاول كانت كده، بس النيابه استبعدت احتمال السرقه.
بناء على ايه؟ المعمل الجنائي اكتشف ان الفتحه اللي في الازاز اتعملت من جوه اوضه المكتب مش من بره. طب وايه اللي يخلي ولاد المرحوم يتهموكي؟ هو كان في بينكم خلافات؟ انا مقدره احساسهم، صعب انهم يحبوا مرات ابوه، بس عمري ما كنت اتخيل انها توصل لكده. هو المرحوم كان كاتب لك حاجه في وصيته؟ لا. نسيت اقول لحضرتك ان حصلت محاوله سرقه الفيلا قبل الحادثه بحوالي شهر. وعرفتوا الحرامي؟ لا، هرب قبل ما يسرق اي حاجه. عملتوا محضر؟ ايوه. معاك رقمه؟ المرحوم هو اللي عمله. طب مدام سهرة هحتاج منك تعملين توكيل في الشهر العقاري، هستأذنك بس تاخدي الأسماء من السكرتيرة قبل ما تمشي. دي برضه نمرة تليفونات المكتب، خليني أكتب لك رقم الموبايل لو احتجتي أي حاجة. اتفضلي. متشكرة أوي. على إذنكم. مدام سحر. أيوه. المرحوم ما كانش عنده محامين؟ كان عنده كتير. أمال ما رحتيش لحد منهم ليه؟ عشان أكيد كانوا ياخدوا صف ولاد. بالظبط زي ما قال الأستاذ أدهم. عن إذنك. اتفضلي. في مشهد العزاء الشهير في فيلم ملاكي اسكندرية ظهرت شخشيخة زجاجية بتربط بين 3 عمارات مقامة على الطراز الإيطالي، ودي موجودة في مقهى شاهد على تاريخ اسكندرية أنشأ عام 1882. المقهى التاريخي بيتوسط 3 عقارات من المباني العتيقة بميدان المنشية، وبتفصله عن الشارع العمومي ممرات ضيقة جدا ما بيعرفهاش غير أهل مدينة اسكندرية أو زباين المقهى. المقهى كان مملوك لسيدة يونانية قبل ما يشتريه رجل مصري. ألو. أستاذ أدهم، أنا سحر عبد المجيد اللي كنت عندكم امبارح في المكتب. أنا خلصت التوكيل وكنت عايزة أديهولك. طب ما تعدي عليا في المكتب الصبح. ما ينفعش، أنا حاسة إنهم بيراقبوني. مين اللي مراقبك؟ النيابة طلبتني تاني عشان يسمعوا أقوالي وأنا ما رحتش، طلعوا أمر بالقبض عليا. وما رحتيش ليه؟ أنا متهمة بجريمة قتل، عايزني أروح من غير محامي. طب ما انت كده بتثبتي التهمة على نفسك، كان لازم تروحي. خفت يحجزوني. التوكيل. كان المقهى بيستخدم كمخبأ لسكان المنطقة أثناء الحرب العالمية الثانية مع الغارات المتواصلة على مدينة اسكندرية، لأن موقعه المختفي بين العقارات خلاه موقع ملائم جدا للاختباء، وكمان كان ملتقى لجميع الفئات المجتمعية والعمرية في اسكندرية، لأنه مكان جاذب جدا للسائحين والفنانين والمواطنين من خارج محافظة اسكندرية اللي بيتوافدوا على المقهى بسبب شهرته. المقهى كمان بيجذب طلاب الفنون الجميلة اللي بيروحوا دايما عشان يرسموا مقاطع من الفنون المعمارية المميزة للمباني المحيطة بالمقهى، وكمان عدد كبير من طلاب معاهد التمثيل أثناء إعدادهم لمشاريع التخرج لتصوير أعمالهم في المقهى. عندي أخبار ب1,000,000 جنيه. حسين كان طلب من المحامي يجهز له عقود بيع أملاكه، أرض القطامية ومرسى علم وفيلا المعادي وكل حاجة، كله باسم رشا. ما كانش في حاجة باسم معتز. وطبعا ما لحقش يمضي على حاجة. أكيد، أمال اتقتل ليه؟ أنا أنت عايز سندوتش كفتة ده؟ يبقى رشا بقى كان عندها حق. الظاهر كان في خلافات بينهم. أيوه بس معتز واد غني، ليه يقتل أبوه؟ وهي الناس بتقتل عشان فلوسه بس؟ أمال عشان إيه؟ أدهم، مش ملاحظ إن القضية دي كانت دماغك؟ سيبها بقى، أنا ابتديت أخاف عليك. لا سيبها يا مونتي، ما ينفعش. ليه ما ينفعش؟ أنت لسه عايز تثبت لنفسك إنك أحسن من الدكتور شوقي؟ ولا في سبب تاني؟ في سبب تاني. في سبب تاني. في سبب تاني. في سبب تاني. ومن أشهر زبائن المقهى
سعيد صالح، حسن الأسمر، مصطفى كامل، عبد الباسط حمودة، مظهر أبو النجا، سيد زيان وغيرهم. وكمان المقهى شهد تصوير أعمال فنية منها مشاهد من فيلم ملاكي اسكندرية اللي كان بطولة أحمد عز، غادة عادل، نور، محمد رجب، ريهام عبد الغفور، خالد صالح، محمود عبد المغني، خالد زكي، سامح الصريطي ونضال الشافعي. حسيت؟ البنت نامت؟ أصحيها لك؟ لا خليها، أنا بس بطمن. طب أنا هجيب العشاء قبل ما يبرد. منتصر بيسلم عليكي. ما ولعتيش الشمع ليه؟ فتحي ما سألش عليكي ليه من ساعة لما طلعتي براءة؟ ما هو سافر، هو أنا ما قلتلكش؟ منتصر هو اللي قال لي. قال لك إيه؟ قال لي اللي حصل. وقال لك كان بيعملني إزاي؟ مين؟ حسين. حسين اللي قتلتيه؟ أنا ما قتلتوش. هو اللي اضطرني أعمل كده. منتصر ما قالكش كان بيعملني ازاي؟ ما قالكش كان مرافق كام واحدة؟ ليلى مش أول واحدة يرافقها. ده كان عايز يرميني في الشارع. عارف يعني إيه أرجع أخدم على الترابيزات بعد ما خلاني هنا؟ كانت أول قضية في حياتي. وأنت كسبتها. بقيت محامي مشهور. بقى عندنا أحلى بنت في الدنيا. انسى اللي فات. وحياة مريم. وحياة مريم سامحني. ابوس ايدك، ابوس ايدك يا ادم سامحني، ابوس ايدك انسى. حياة مريم حنسى. انت عارف انا ما عملتش حاجه بالفلوس عشان بحبك، وانت كل حاجه بالنسبه لي. حياة ربنا يا ريتني كنت عرفتك قبل ما كل ده يحصل. يا ريت. أرق تحيات الزميلة هناء عبد الله من الهندسة الإذاعية. اسكندرية تاني من العشق ياني والرمل الزعفراني عالشط الكهرباني. اسكندرية تاني مع أماني